تعطلت مصالحك؟ برشا برشا، انا هابط urgent معناها للسبيطار، حاجة معناها امور صحية، ما لقيتش باش نمشي. عرضت نمشي اكبر، شوف الكياسات كيفاش، الكرهبة معوقه، العباد ماشي على السقي ما خلوش كيران، ها ماشي حال خزينات ما خليش عاش نمشي. الناس كل تعبت بالسيف سرحناها، احنا سرحنا بيدينا بالساعة، احنا نسرحوا في les égouts كل سرحناها، احنا نخدموا خدمة الناس والبلديه والكل باش سرحنا باش نجموا نعديو في العباد. وقتاش كملت القراية؟ بالساعة انا من نص النهار من 8 حتى للتو. ما نجمتوش تروحوا؟ تروحوا لا، حتى الكيري ما فماش. من الساعة غرقنا، ما كانش يوصل هكا الماء. وقتاش ترجعوا للقرايه؟ نرجعوا ساعتين هكا ما قريناش. نخدم هذه ساعتين وما لقيتش علاش نمشي. وين تخدم؟ نخدم في بودرير. لازمك فلوكه ظهر لي. يا يمكن فلوكه. نستنى في رحمه ربي، تو لا ثم كار لا تاكسيات. ال transport احنا من الصباح ما ريتش car، انا خدمت الصباح، انا حصلت في جرد الدكار في الزيتونه، اللي تقول له بقى ال car ما حبش تخرج، شوفير تحكي معاه يقول لك لا انا ما نخرجش المطر، تاكسيات هذوكم حاجة اخرى. باش نطلعوا من البلاد على ساقينا باللي طايح طايح واللي بالدم بالدم، طلعت نبكي. ما ثماش transport؟ transport ما ثماش، لا car لا تاكسي، حتى وقفنا له قال لك نطلق ب 10000، ليش فما ب 10000؟ لقينا لا كيران لا تاكسيات لا كراهب لا حتى شيء، فرش في حالتنا كيفاش، واحد صافن السروال وصل البلاد واكل بعضها بالماء، فهمني؟ صدقني الماء يضرب للركبه غاديك. سقف كامل طاح نتاع البيت، امي سيكرة تسكن فيها، السقف هذا كامل طاح، وسقف البيت الوسطانيه طاح. ديما موجود inconvénients avantages، كل شيء موجود الحمد لله، نحمد ربي على نعمته الحمد لله. مسؤولية شكون؟ مسؤولية العبيد، مسؤولية الحاكم، احنا لا غالب. فديت من الدولة، دولة نتاع الزوال مش دولة، فدينا. المسؤول الاول على الحالة هذه هو مدير اللوناس، الاول على الحالة هذه نتاع الماء، ها، والحاكم كامل. مسؤول بلديه، مسؤول التجهيز، مسؤول النقل، وزارة النقل. اسعاف ملوحه تريد ايش انت؟ شكون لوجوا لها؟ ما ثمش مسؤولين، ما ثماش. ما نعرفش الزيكوات ما فماش، ماهيش حاجة كبيرة برشا، الحجم صغير، هذاك هو.